عطل يضرب واتساب، هل لاحظتموه؟ أندرويد 14 يحمل أخبار غير سارة لمستخدمي الهواتف الاقتصادية. واجهة MI UI 13 وأندرويد 13، هل سيحصل هاتفك على التحديث؟ عطل يضرب واتساب، هل لاحظتموه؟ عطل مفاجئ يضرب تطبيق واتساب، ومستخدمون يبلغون عن المشكلات في الخدمة، حيث يعاني مستخدمو واتساب من عدم قدرتهم على الإرسال والاستقبال، ولكن تم حل المشكلة خلال ساعة. أندرويد 14 يحمل أخبار غير سارة لمستخدمي الهواتف الاقتصادية. أطلقت شركة جوجل قبل بضعة أسابيع النظام أندرويد 13، ومع ذلك ظهرت تسريبات حول إصدار أندرويد 14 لا تصدق لجميع الهواتف الرائدة والأجهزة المنخفضة الجودة. ستقوم الشركة بالكشف عن النظام الجديد بميزات فائقة السرعة، مثل إيماءات الرجوع والاتصال عبر الأقمار الصناعية وتنسيق وترميز الفيديو AVI وغيرها. مع ذلك تشير بعض الدلائل أن نظام 14 قد يمثل مشكلة بالنسبة للأجهزة منخفضة التكلفة، وعندما تصدر الشركة نظام جديد عادة فإنها تنشر أيضا قائمة بالأجهزة المؤهلة، وذلك لأنه لا تفي جميع الأنواع بمتطلبات النظام الجديد. واجهة MI UI 13 وأندرويد 13، هل سيحصل هاتفك على التحديث؟ إليكم أفضل طريقة للتحديث. يتردد هذا السؤال بشكل كبير بين مستخدمي هواتف شاومي وريدمي وبوكو، وبناء على ذلك سنعمل على توضيح أفضل طريقة للتحقق من ذلك بدون عناء وعن تجربة شخصية. يتوفر على سوق جوجل بلاي تطبيق يدعى MI UI Updater، والذي من خلاله يمكن التحقق إذا كان هاتفك سيتلقى التحديث أو لا.